الزفه الطيبه والبرور القاسمه تفضل. شاعر جميل كبير، شاعر محمد بن الفضل غني. احنا يا قلب امين نار وما بنصدقش فرحتنا الزايده عن المألوف من كتر جراحنا في ايامنا يمكن من الخوف العمر يعدي ويزهقنا ولا فيه بنشوف ناس تشبه روحنا وتعشقنا. ريحنا يا قلب من اهواه ولا هواه كان ذنب علينا في سكتنا او كعبه هجر وحواليها ماشيين ورجوعنا وبيوت وظروف وحنين بيرجع ليالينا لشروق وغروب تايه بينا ونقول هندوب ولا مره نسلم احلامنا قلوب اسودها بتقتلنا نبعد عن شوقنا وبشوقنا ولا عاد في حاجه تشوقنا ولا ليها انشد وهو ياما كلامه بيترجم من نظره عين وبتمس يد نوصل احبالنا المقطوعه والفرحه علينا وممنوعه وكان ما بيننا وما بينها شيء يشبه الطار ونقدم روحنا على كفوفنا يبوينا النار نكتب له غناوي تعويذه وبنعمل زار واتاني البخت اللي مصاحبنا تعلم مكار ومليش حبيب دايما بيسيب لنا كام ذكرى وبيمنع خطوتنا تعدي من ماضي الحاضر على بكره وبتعمل خير ورميه البحر فبيقلب سحر وتلاقي الخير يتردد لك بقساوه وشر والبحر بيضحك على حالك والبحر بيضحك على حالك ويقول لك يا عظيم في الطيبه اشرب وحدك من طعم المر الطيبه يا صاحبي ساعات والبر ما تحبش تاني في ايامك ولا تندم علم هجرانك وتعلم انك يا معلم تاني ما تغلطش. شكرا الله.